كل عام وانت بخير وسومي. وانت بخير، شكرا. كل عام وانت بخير. شنو هاي؟ هاي happy birthday. لا هسه صارت happy birthday. شنو هالمفاجأة الحلوة؟ بعد ما كملتي ترتيب الحروف ممكن نحتفل بوسومي؟ ممكن. نور نور، تبي تعرفين انجليزي؟ غلط بابا غلط. ولا علماني؟ أنا يوم صديقتي أوقف. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. بعد واحدة، بعد واحدة. لازم يتمنى. حبلش بهديتي. يلا. كل عام وانت بخير وسام. وانت بخير ريتا. كل عام وانت بخير وسام، ولو هديتي بسيطة. شكرا، من ذوقك. هاي هديتي. شنو هالذوق الحلو؟ طيبة، من دبرتي الفلوس؟ كان وياي دبرتي، بعدين افهمك. جبت لك هدية هياتي. كل عام وانت بخير. وانت بخير، شكرا سارة. ممكن نقص الكيك؟ ممكن، ليش لا؟ واتمنى. وانت شنو؟ لا تباوع علي، اليوم أنا عازمك على العشاء. أول مرة تعزمني بحياتك. يلا.